السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ فاتيك الثاني. معكم فاطمه الزهراء. اقتراح ديال اليوم كيف كتلاحظوا معايا هما ثلاثه الوصفات في فيديو واحد. غادي نشارك معكم جوج طورطات بالكريمه والفواكه، وكذلك غادي نحضر معكم بديل الجينواز، واحد الكيك مكونات بسيطه ومن طبيعه الحال نتائج مضمونه. كيجي خفيف وكيجي مثقب، فعلا يستحق تجربه. هذا هو الكيك باش خدمت الطورطات بجوج. كيف كتلاحظوا معايا كيجي مثقب خفيف يستحق تجربة، والمذاق ديالو اكثر من رائع، مناسب النكهه ديال الليمون الحامض والبرتقال، فعلا يستحق تجربه. هذه هي الطورطه الثانيه اللي غنشارك معكم، دائما بنفس المكونات غير طريقه التزيين كتختلف. وهادو طورطات مستقبلا ان شاء الله غادي نشارك معكم، نعطيكم غير لمحه خفيفه عليهم. كيجيو بساط وفي المذاق كيجيو رائعين. استعملت شي من النوغا والفواكه المعسله، هنا استعملت الكراميل والكريمه ديال الشوكولاط وكذلك النوغا. كيجيو مقرمشين في نفس الوقت، كيجيو كريميين. كيف كتلاحظوا معايا هذه هي الطورطه الثانيه، كتجي كذلك هو لا اروع بالفواكه. المنظر ديالها اكثر من رائع، وكذلك حتى الذوق فعلا تستحق التجربه. كنتمنى الفكره ديال اليوم والاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو اول مره كتزوروا القناه اعملوا لي الاشتراك وفعلوا الجرس. دائما كيف العاده ما غاديش نطول عليكم، نخليكم على المقاطع كذلك طريقه التحضير، فرجه ممتعه. بسم الله، نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاج، هنا عندي 4 البيضات الحجم متوسط من طبيعه الحال بحراره المطبخ. هنا عندي كذلك ياغورت طبيعي بدون سكر، انا هنا درت 3 المعالق ما يعادل كاس ديال الياغورت، لان الياغورت عندي كان بالكيلو. هنا عندي كذلك مبشور الليمون الحامض، بمعنى الحامض كيف ما قلت لكم ديروا البرتقال. هنا عندي رشه ملح. هنا عندي كاس ديال الزيت نباتيه. عندي كذلك كأس إلا ربع من عصير البرتقال، أنا استعملت غير مشروب اصطناعي. هنا عندي كأس ونصف من سكر حبيبات، دائما قياس كاس العنبة. هنا عندي 4 الكيسان ديال الدقيق الأبيض. وكذلك عندي بالنسبة للتنسيم غادي نستعمل كذلك 2 أكياس من السكر فانيلا. وخميرة الحلويات غنستعمل 3 أكياس من وزن 7 غرام الواحدة. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. دوزو الطريقة على بركة الله. اول مرحله غادي نحاول نخدموا البيض هو الاول. دائما هذه هي الطريقه اللي كنعتمد دائما في الكيك ديالي، كنخدم البيض هو الاول مع السكر باش الكيك ديالنا ما يجينيش زفر، وفي نفس الوقت نحصل على واحد القوام كريمي والكيك ديالنا يجي خفيف. هنا غادي ندير كيس من السكر فانيلا، وكذلك غنضيف الملح، وغنضيف مبشور البرتقال، وكذلك القشره ديال الحامض درتهم هنا بجوج. صافي غنطرب الكل حتى يتغير اللون ديال البيض، كيولي على هذا القوام هذا كيولي كريمي. صافي وكنضيف باقي المكونات، كنضيف الياغورت وكذلك العصير البرتقال والزيت، كنضيفو دفعات مع التضرب من طبيعه الحال. هنا غنبدا نضيف الدقيق دفعات، انا متاكده غياخذ معايا 4 الكيسان. نتوما ديروا 3 الكيسان وخليو كاس هو الاخر حتى تشوفوا القوام ديال الكيك ديالكم على حسب النوعيه والحجم ديال البيض. كذلك انا ضفت الخميرات الحلويات وغنخلط الكل حتى نحصل على القوام المناسب. الكيك ديالنا او الخليط ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش ثقيل بزاف. انا غنوريكم القوام ديالو كيفاش يكون على هذا الشكل هذا. دائما خاص يكون الخط متصل. انا خديت واحد الطاوه كبيره درت لها ورق الزبده. صافي غنسرح الخليط نوزعوه بشكل متساوي وندير الفران على درجه حراره متوسطه. هنا غندوزو باش نحضروا الكريمه. هنا الكريم باتيسير خديت نصف لتر من الحليب ما يعادل 500 ملي، ودرت ليه قشره ديال الليمون الحامض، ودرت 3 المعالق كبار ديال السكر حبيبات. هذا هو البودره الكاسترد اللي غادي نستعمل. كيف ما قلت لكم تحضروا كريم باتيسير في البيت. هنا غندير 3 المعالق كبار ديال بودره الكاسترد او الباتيسير. ملي كنديروا الكريمه الخفق مع الكريمه راه كينحصل واحد الكريمه لذيذه. صافي. وهنا بالنسبه للفانيلا غنخليها في اخر مرحله، ما غنديرهاش دابا. غنحرك هاد المكونات جيدا، والفاني غنخليه من بعد حتى يعقد ليا الخليط. هذا هو الكيس اللي غادي نستعمل، غنخليه من بعد. دابا غندير الكل فوق النار على نار مهيله والتحريك المستمر بطبيعه الحال باش ما تلصقش لينا الكريمه في القاع ديال الكاسخول حتى نحصلوا على هذا القوام كيف كتلاحظوا معايا. هنا غادي نزول هذاك القشره ديال الحامض. كيف قلت لكم ديروا قشره الحامض محكوكه، انا كنفضلها هكا كتعطي النسمه اكثر. هنا دابا غادي ندير كيس من الفاني، غنخلطو حتى يذوب هذاك السكر. فهاد المرحله مهمه كنحافظوا على النسمه ديال الفانيلا، وغنخلي الكريمه ديالي جانبا حتى تبرد كليا. هذا هو الكيك ديالي من بعد ما خرج من الفران. غنحاول نقطع عليه داك الجوانب اللي تيكونوا محمرين وتيكونوا قاصحين،
وقسمته على جوج. هذا هو الطبق اللي غنقدم فيه ونمونطي فيه الكيك ديالي. كيف كتلاحظوا هذه هي الطبقه الاولى، انا قسمته على جوج. انا غادي نسقيه بواحد المشروب ديال البرتقال. انا شريته جاهز. كيف يمكن لكم ديروا عصير البرتقال في البيت وتسخنوا. درت مع القشره ديال الحامض. انا بغيت الطورطه ديالي كلها تجي منسمه بالحامض. انا غادي نحاول نسقيها. سقيوها في القياس، الا كان الكيك ديالكم ناشف سقيو اكثر. هذه هي الكريمه اللي غنستعمل، كريمه الخفق. هذه فيها السكر، ما غنحتاجش نسمها، ما غنديرش حتى السكر. في المغرب راه كاين هاد الكريمه الخفق فيها ايترو بدون السكر. نتوما ممكن تضيفوا ليها السكر. الثمن ديالها تقريبا 29 درهم. انا غنستعمل هنا غير نصف العلبه، ما غنستعملش بزاف. من طبيعه الحال الكريمه تكون بارده باش تطلع معنا، وانا مأكده هاد الكريمه كتطلع بسرعه، ولو ما تكونش بارده بزاف كتطلع. كيف قلت لكم هنا غنستعمل غير 500 ملي. وغنضيف لها كذلك المبشور ديال الليمون الحامض او الحامض، هذا كنحتفظ به في المجمد. يعني يمكن لكم تضيفوا حتى اللون او النكهه باش تجيكم هذيك الكريمه شويه صفراء. دابا غنضيف هذيك الكريمه الباتيسير اللي حضرنا جميع. انا خليتها بردت جيدا، عاد غنضيفها فوق الكريمه. نتوما الا كانت عندكم الكريمه ما كتطلعش مزيان، من الاحسن حتى تطلعوا كريمه الخفق وتقصح جيدا عاد ضيفوا الباتيسير. انا مأكده هذه الكريمه غاديه تقصح. ضفتها في نصف المرحله. هذا هو القوام ديالها، ما نخليهاش عاقده بزاف باش الكيك ديالي يتشرب ويجيني رطب. غنحاول ندير الكريمه في هذا الجيب الحلواني. بالنسبه للقمع كتختاروا اللي بغيتو، لان ماشي مهم، غير باش تسهل علينا العمليه ونخرجوها بسهوله وكتجينا الطبقه ديال الكريمه متساويه مع الطبقه ديال الكيك. صافي غنبسط بواحد السباتيل بهذه الطريقه هذه. وهنا البنان، خديت البنان او الموز درت ليه عصير الحامض. هو ما غاديش يتاكسد، ما غيتغيرش ليه اللون ديالو بزاف، غير هو كيعطينا واحد المذاق زوين. الا عندكم الفريز ديروا الفريز من الاحسن. صافي درت الطبقه الثانيه من الكيك، حتى هي غنحاول نسقيها غير شويه لان الكيك ديالي رطب بزاف والكريمه حتى هي خفيفه، مازال يتشرب الرطوبه ديال الكريمه. صافي غنبسط بهذه الطريقه هذه وغندير في الجوانب كذلك، كنمرر الكريمه في الجوانب. هنا غادي ندير لها الفينيسيون ماشي بزاف لان غنستعملوا الفواكه من الفوق، ما يحتاجش نديروا لها فينيسيون تكون فينيه مزيان، غير نغطيو هذوك العيوب ونغطيو الكيك ديالنا بالكامل. دابا غنحاول نزينها بالجوانب هي الاولى. انا اختاريت هذا القمع بهذا الشكل هذا. كاين لكم تختاروا الشكل ديال القمع اللي بغيتو على حسب الوريده اللي بغيتو. صافي تزيين بسيط وسهل وفي المتناول وما كيحتاجش معنا تقنيات او ادوات. صافي غنسمر بحال هكا حتى ندوز على الجوانب بربعه بهم. عاد ممكن نزين بالفواكه. هنا غادي نزين بهذا البسكوي هذا شريته جاهز فيه الشوكولات. كيف يمكن لكم ديروا اللوز ايفيلي او الكوك محمر او دميعه ديال الشوكولات في الجوانب، كيبقى لكم الاختيار غير باش نغطيو هذوك العيوب ونخرجوا حتى اللون ديال الطورطه ديالنا. هذه هي الفواكه المعلبه. هنا عندي الخوخ والاناناس والكيوي. الكيوي من طبيعه الحال طري ماشي معلب. هنا غنزين دائما على حسب ما نتوفر في البيت. درت هذه الطريقه هذه. دائما الزين كيبقى اختياري. هنا ما بين خط ديال الفواكه غادي ندير الكريمه بهذه الطريقه هذه كذلك من الجهه الاخرى، وغندير الكيوي ومن بعد كذلك غندير الكريمه. هنا بدات القمع كيف كتلاحظوا معايا درت قمع صغير. هنا في هاد القنيتات هادو غندير الاناناس. دائما كتلعبوا على حسب الكميه ديال الفواكه اللي عندكم كثيره كديروا في بلاصه المساحه الكبيره. هنا غندير الفواكه المعسله باش تخرج لي هذاك اللون. هنا هذا هو السيرو اللي غادي ندهن به الفواكه باش تعطينا واحد اللمعه. هذا السيرو ديال البرتقال ديال السيرو ديال الخوخ سخنته حتى تعسل مزيان. ودابا غادي ندوزو للطورطه الثانيه، دائما بنفس الطريقه بنفس الكيك بنفس المكونات، غير الطريقه ديال الزين اللي كتختلف. كذلك نفس المونتاج. هنا غندير الكريمه من الجوانب تماما بحال الطورطه الاولى. كيف قلت لكم هاد الطورطات ساهلين وبساطه في المتناول. هنا غادي نحاول نزين كذلك بالفواكه المعلبه. انا بدلت الفكره، هنا درت الخوخ من الجوانب. دائما كتلعبوا على حسب الكميه ديال الفواكه اللي عندكم. هنا غندير كذلك الخوخ طري. الا عندكم الفريز متوفر حتى هو دخلوه. المهم الفواكه اللي عندكم من الاحسن اختاروا الفواكه اللي ما كيتغيرش اللون ديالها بزاف، لان هاد الطورطات بالفواكه كتبغي تستهلك في نفس اليوم. هنا غادي نحاول نزين. هنا بدات القمع غنحاول نزين بالكريمه ما بين الفاكهه والفاكهه. بالنسبه للمونتاج او الفينيسير ما مفينيش مزيان لان غنغطيها كلها بالفواكه. كيف قلت لكم راه ما تحتاجش معنا شي تقنيات كثيره، غير كندهنوا الكريمه مزيان على الوجه ديال الطورطه ونبقاو نحطوا الفواكه.
هنا غادي نغطي هذوك العيوب. هنا كيف قلت لكم راني بدلت القمع، خديت قمع صغير صافي كنخرج وريضات صغار صافي غندوز على الجوانب كامله ديال الطورطه. دابا بنفس الطريقه كيف قلت لكم ممكن ديروا مكسرات او الشوكولات كيف تلاحظوا معايا طريقه سهله. ومن الاحسن مونطيو هذا الكيك ديالكم خليوه ليله كامله حتى الغد لي عاد ديروا الفينيسيون ديال الفواكه. وهنا زينت كذلك بشويه ديال البرتقال وغادي نضيف واحد اللمعه. هنا هذا هو السيرو اللي كان فيه مرقد الخوخ، سخنته مزيان حتى تعسل. ممكن تضيفوا ليه قشره ديال الحامض صافي كندير ليه نديرو فوق الفواكه باش يعطيني لمعه وما تغيرش حتى اللون ديالها. وخلاص انا الفواكه اللي استعملت كلها معلبه الا الكيوي ما غاديش تغير اللون ديالها، غير هو هاد الستيرو كيعطينا واحد اللمعه. كيف يمكن لكم ديروا ناباج او تحضروا ستيرو في البيت. وكانت هذه هي النتيجه كيف كتلاحظوا معايا كتجي طورطه رائعه والمنطق ديالها يا سلام. ما نقولش لكم ممكن تستعملوا الفواكه اللي متوفره عندكم كيف قلت لكم حتى الفريز حتى هو راه كيجي المذاق ديالو كذلك اكثر من رائع. وكنتمنى من هذا الفيديو نكون وصلت لكم واحد الفكره او فكره بسيطه باش نحضروا طورطه في البيت ديالنا بحجم عائلي بهذا الشكل هذا بطريقه بجد مبسطه. كيف كتلاحظوا معايا التزيين بسيط للغايه، ما كيحتاجش معنا شي تقنيات او مهارات او وسائل باش نزينوه، غير واحد القمع وكنستفوا هذاك الفواكه بطريقه سهله وبسيطه كيف كتلاحظوا معايا. وحتى القوام والمذاق حتى هو بطبيعه الحال تيكون لذيذ في نفس الوقت، تكون اقتصاديه وفي نفس الوقت تكون المنظر ديالها زوين، وكذلك حتى الطريقه ديال المونتاج تكون سهله وبسيطه وفي المتناول الجميع. هذا هو الكيك ديالنا اللي قطعناه كيف كتلاحظوا معايا كيجي خفيف وكيجي رطب وكيبان لنا هذوك الطبقات. كيف كتلاحظوا معايا ما احتاجش لنا تقنيات كبيره او وسائل باش نصاوبوا الطورطه. كيف كتلاحظوا معنا هذا هو الكيك ديالنا. كنتمنى الفكره ديال اليوم والاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. دائما كيف العاده اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك، وكنرحب بالناس الجدد اللي انضموا للقناه كنقول لهم مرحبا والف مرحبا. ودائما ما نطولش عليكم كنوصلوا للنهايه ديال الفيديو. استودعكم الله الى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم.